فرحانة بزاف بالمسلسلات الرمضانية، لكن كاين بزاف نقائص حسب تصريح ساره العلامة. شوف، هذا رمضان نقدر نقول لك عليه حاجة باش ندير résumé sans rentrer dans les détails. je suis contente qu'il y ait eu، بالك هذا اول رمضان المشاريع بهذه الكميه. Voilà. Après, il reste des efforts à faire sur plusieurs choses. بالك نحكيو عليها ان شاء الله في émission وين تكون plus longue باش نمد plus de détails. يعطيكم الصحة.